كنطلب من الله من راجلي يسمح لي. خداني نهار الاول نصبت عليه انا ودارنا، كذبنا عليه، قالوا لي دارنا راه عزبه ما كتخرج ما كتدرج ما حتى حاجه نقيه مزيانه، حتى انا كذبت عليه قلت لي راه عزبه، ما عمرني ما عرفت شي واحد. من بعد هادشي كامل من ورا الكاغد اكتشف الحقيقه، عرف انا ماشي عزبه، عرفني مبليه، عرفني كنشرب كنشيش كنتحشش كنتقرقب كندير كلشي كاع البليات كنديرو. من ورا هادشي بني نعرف الحقيقه، قال لي شاد شي بنت الناس، قلت لي هادشي اللي عطى الله، طلبته قلت لي سترني، قلت لي بلا ما قلت لي راه دارنا تا هما راه عارفين هادشي، راه كذبوا عليك نصبوا عليك هادشي اللي كاين، صافي سترني كمل معايا. صافي دار لي يا داري، عيشني بخير، ما خصني تا خير يعني، مخصوصة من تا حاجة يعني، اللي بغيتها كيجيبها ليا اي حاجه يعني، ما خاصني حتى حاجه يعني، راجل بمعنى الكلمه كامل ومكمل. كان هو خدام في القهوه، كيمشي للقهوه يوميا خدام، انا كنبقى بوحدي في الدار، هو كيخرج كيمشي للقهوه، انا كنخرج كان يوميا كنخرج كنفسد قاع داك المده كامله اللي هو خدام. من وراها كنشد 4 شهور تاني نفس المشكل، داك المده ديال 4 شهور تاني كامله كنخرج كنفسد. من ورا هادشي خرج في الموبل ديالي، كتصاحبت مع الخدار ودخلت عندي للدار، كان تا هو كيدخل عندي يوميا واحد الفتره، وكنعرف وخرجت تاني للزنقه فسدت، كان يوميا كنت كنخرج يوميا كنخرج، عرفت شحال من واحد في الزنقه اللي كنعرفو كنجيبو للدار يوميا. من بعد هادشي الناس اللي في الموبل تحت ساقو الخبار قالوا على راجلي، وانا خفت وانا نهرب، هربت مشيت لسيدي رحال. ملي خرجت من حدا الدار ركبت في طوموبيل، الطوموبيل الاولى وصلتني من داري حتى للمدينه فسدت معاه، الطوموبيل الثاني من المدينه حتى لسيدي رحال حتى هو فسدت معاه. وصلت لسيدي رحال لقيت خويا كيتسنى فيا وراني الدار، وراني الدار مشيت تاني الدار اللي حدانا جارنا في الموبل السفلي تحت هو فسدت معاه، بقيت هو معاه شحال، وانا كان مده 8 ايام، مشيت 8 ايام مدة 8 ايام وانا كنعرفو. خرجت تاني تما حدا نفسي دير حال تاني نفس المشكل، شوشت الناس تما حدا نفسي دير حال في الدرب تا هما فسدت معاهم. من بعد من هادشي دوا معايا راجلي وعيط ليا وقال لي انا عرفت كلشي، راه عرفت كاش كديري واش كديري واش كديري واش كديري، عرف الحقيقه كامله، قال لي انا راه عرفت كلشي، قال لي دابا اشنو، واش بغيتي تطلقي ولا بغيتي ترجع ولا اشنو بغيتي؟ قلت لي انا بغيت نرجع للدار، بغيت نرجع لداري.